غير هاي الرجعة مختلفة. هاي الرجعة يا صديقتي، شلونك حبيبي؟ الحمد لله يا روحي. الوجود. أنا أحب أعرفكم بصديقتي، صديقتي اسمها توما العزاوي، هي فاطمة نفس اسمي، أنا وياها تقريبا نفس العمر واثنيناتنا كل شيء. كل شيء. توما عرفي مشاهديني عليه، شلون أكمل تعريف عنها؟ انت كملي. توما بنوتة معتمدة على نفسها من يوم يومها، وصديقة حقيقية بالنسبة لي على مدار 4 سنوات، بلس انه دائما احقن يمها نظارة وموزعة اكثر من 150 كارت منك. يا جماعة تستغلني دائما من باب الصداقة، كافي كافي زبونة ايش الجمهور. كيو منو دائما هي كلش كريمة بعطائها، فدائما كل ما احقن لها نظارة تقول لي حقني للعالم الموجودين، تسوي مسابقات من كيفها. انطي هواية جوائز بحسابي وفي القناة لانه يستاهلون يجربون ابرة النظارة تضربين اياها. بيناتنا الحكي مشاهدينا، اني ضاربة ابرة نظارة قبل ساعة انا وياها مزورقين. انا وياها حقنا ابرة نظارة قبل ساعة. توما يمكن الناس جايك وناس تعرفك واكو هواية ناس ما تعرفك وما تعرفني. صحيح. احنا دائما من خلال قناة فلوجة معرف لا يعرف. هاي يعني بعدين نطلع ريشاتنا. اوكي. بس مبدئيا انه توما العزاوي اخصائية حقن، وحقنها من هذا اللي ما يشوه، اللي يدعم جمالي واناقة وجهي، ودائما من اكمل حقني احس روحي شاربة مي هواي. مو اني اشتغل على مبدأ انه ازيد جمال البنية جمال، انه اظهر ملامحها الناس الانثويه بدل ما اظهر ملامح خارجه عن المألوف. تعرفين احنا اخر الايام هاي هسه الاشهر الاخيره انه كل الناس بدات تميل للتجميل الطبيعي النورمال. هذا التجميل اللي كان الذقن في شيب طويل، الوجنات عاليه عن الصدغ، هذا كله انمحى بعد. الحمد لله انه اني كلش فرحانه البنات قاموا يميلون للحقن الطبيعي. زين، ليش دائما تنصحين بالتكساس بالرغم انه هوايه ناس ما تحبه وما تشجع عليه وتسميه كلش اوفر، وعلما انه التكساس هو الحقن اللي يكون بناحيه الفك؟ بالضبط. اني مجرد التكساس اللي اسويه للبنيه يختلف عن الولد جذريا. تكساس البنيه يكون تحديد فك حتى يفصل لمنطقه الرقبه اللي هو الدبل تشن عن تحديد الذقن، فلهذا انه اني احب البنيه تحدد ملامح وجهها، بس ما تسوي هاي العظمات الاثنين اللي رجوليه ملامح حاده. فدائما انصح البنات يسوون تحديد فك لانه ينطي جماليه لوجه كش حلوه. شنو المعلومات اللي او التعليقات اللي تجيني عنك من يجوك متابعاتي؟ يقولون عافيه احنا كلش نشكرك تدزينا على توما. ليش؟ لا، لان توما ترزل ما تعطينا مجال. لا خل اكمل لك. ومنا نقول لها نريد هاي الصوره بابا، هاي ما تلوق لك، هاي ما تصير لك، هاي ما ترهم لك، وهاي الابر كلها ما تناسبك، انت تحتاجين بس هالقد 3 ابر او ابرتين، بما معنى انه انت ما جايه تستغلين الزبون على انه هو بس فلوس ابد. يعني سامعتها والله من متابعة تجيب لي صورة فاطمة كمثال أو تجيب لي صورة أي وحدة من المشاهير، إنه أنا أريد أشبه هاي البنية. ما هو الفيس مالتك يختلف جذريا عن فيس فاطمة أو فيس الناس الباقية، فماكو شيء يشبه شيء. واليوم حلو دي فاطمه راسها لا ما تصير، ما ترهم، ما اشتغل شيء اللي هو يعني اوكي احنا نشتغل اللي يريده الزبون، بس بنفس الوقت اللي يرهم له اللي يلوق له حتى ما يتبشع. يعني انا كزبون تشتغلي اللي يلوق لي لو اللي اريده لو اللي تريدي؟ اثنيناتهم والله، بس اللي تريدي. والله العظيم ما فد يوم اشتغلت لي شيء انا رايدته. نامي وغمضي بالطلعه قدام العالم، نامي وغمضي، حطت تخدير بوجهي، وهاي تجيب ابر وتحقن، تجيب ابر. هسه هاي الابره انا كنت مجبوره عليها، حتى كنت احكي اختي الكبيره وهي تحقن لي بالابره، يابا فاطمه بس خلي تفهم. وامانه حقنتني ابره النظاره بدون تخدير ونهائيا ما حسيت بيها. صح الحمد لله صحيح. عرفت ولا ايدك ايش قد خفيف حبيبي الحلو. زين ثم سؤال، بالعاده انت تستقبلين المراجعين بحجز لو بدون؟ هو حضور اسبقيه، والحجز اهم شيء حتى الزبون يضمن حقه بالموعد يعني. زين. فهمتي؟ لانه ناس تجي ورا ناس فيصير المواعيد متضاربه، فاحنا ننطي الحجز مسبق والحضور اسبقيه. حلو. زين، ومتابعينك شلون وياهم على الانستغرام؟ كلش احبهم. يعني تجاوبيهم ما تجاوبيهم؟ طبعا اجاوبهم، واصلا اغلب وقتي افرغ وقت خاص حتى ارد على العالم اني بنفسي، ما اقدر انطي حساب ادمن. اكو ادمن بس ممنوع احد يرد على المسج غيري اني، حتى اشوف مشاكل شنو الزبون، شنو اللي يريده، شنو اللي ما يريده، حتى افتهم شنو عاج بصوره صحيحه. فدائما اني عيني على كل المسجات، اني اشوفها بنفسي. ليش قد نحتاج ابره نظاره؟ كل 2 أو 3 أشهر احنا لازم نحقن ابر النظاره. حتى شنو
راح انبهر. وين هاي التفاحة بما انه انا اسميهم تفاحة؟ تفاحة. نزلت لنا ستوري قالت تفاحات، تفاحات مضروبات صفراء وحمراء. ايش بيك؟ ماكوش تفاحة تاخذونها عوجة. انت هم تفاحتي اني واني اشكر. تفاحتي طبعا اني ورا ما يعني صار بيناتنا شغل اني وفاطمة، هالقد ما وجهك يطلع حلو بالحقن قمت اوريدي تفاحاتي. كلش ممنونة منك حبيبتي. اني تعبتك اليوم وجايبتك وياي من قبل الحلقة. اخوات قبل ما نكون صديقات اكيد. انت وراح تنتظريني كمل الحلقة ترجعيني. سلامتكم. لو تريدين لو تجيني يمي وين تريدين وين نتعلل اليوم؟ باي ما مكان حد يدري ترى بس جمهورنا. باي مكان يعجبك. وحمزة يقول ننطيها هدية هدية. لان انت تعبانة وصارفة بنزين. توني هواي حمزة هواي حكاني. تطوها ما تطوها هدية؟ طيها ترى صديقتي يا حتى واسطة ماكو بالبرنامج. هذه هدية مقدمة من معمل الشعر. شكرا. كلش نورتيني حبيبتي. حقيقة أي كلمة دارت بيناتنا بدون انتباه وبدون تركيز وبدون تحضير وبدون ترتيب، فأتمنى تكون خفيفة على الجمهور لأن هي بدون تصنع. عمري. حمزة يقول كذابين. يصير يوقعنا. شوفك بخير حبيبتي. نظريني ورا الحلقة مو تروحين. لا تراجعيني مو تنسين. سيارتي ماكو توما مو تعرفيني. هاي صديقة يقول عندها سيارة شوف.